الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. هنتكلم النهاردة عن الكحة في الرضع والأطفال. الكحة هو صوت بيصدره الجهاز التنفسي للطفل علشان يطرد البلغم، زي الصوت اللي هنسمعه دلوقتي. الكحة ممكن تكون جافة وممكن تكون رطبة يعني عشان تطرد البلغم، سواء البلغم ده كان شفاف أو له لون أصفر أو أخضر، فده سبب الكحة. الكحة دي ممكن تكون مع دور البرد عشان الطفل يطرد البلغم اللي على صدره، ممكن تكون مع التهابات الجيوب الأنفية، ممكن تكون كحة بسبب أدخنة موجودة في البيت، أو تلوث الهواء بأي دخان موجود زي الدوكو اللي بيعملوا بالسيارات، أو حرق قش الرز، أو تدخين موجود في البيت. ممكن تكون كحة تحسسية، طفل عنده حساسية في الصدر فبيكح. ممكن تكون كمان كحة نتيجة لا قدر الله التهاب رئوي شديد أو التهاب شعبي شديد. كمان ممكن تكون كحة نتيجة ممارسة الرياضة. لو الكحة ما بتنيمش الطفل عنده مدرسة الصبح أو رضيع وطول الليل بيكح، وأنا طبعا محتاجة إن الطفل ينام، فالكحة لو منع الطفل من إنه ينام الأم تتوجه إلى أقرب طبيب. كمان حاجة، لو الكحة دي في طفل أقل من 3 شهور فلازم الأم تستشير الطبيب. لو الكحة دي مصاحبة لصعوبة في التنفس، يعني الولد نفسه سريع جدا جدا، صدره بيشيله بيحط بطريقه رهيبه جدا، في تنفس سريع عن اللازم، الضلوع بتاع الطفل بتدخل لجوه، الطفل بيكح، طفل كبير وبيكح مع وجود سيلان لعاب من اللعاب بتاعه. كمان نعرف كمان صعوبة التنفس ازاي، ان الطفل بيطلع صوت او في صوت صفارة الام سمعاها مع الزفير والشهيق، او الطفل بينت يعني بيطلع صوت مش قادر يتنفس، بياخد النفس ويطلعه بطريقة فيها صعوبة في التنفس، أو بيوقف التنفس بتاعه. فدي كلها علامات لصعوبة التنفس. طبعا برضو من علامات صعوبة التنفس ان الطفل دوت شفايفه بتكون زرقاء، فعلى الام طبعا التوجه الى اقرب طبيب. البلغم عرض صحي، سواء كان لونه اصفر او اخضر او رمادي. البلغم دايما بيكون مع نزلات البرد الفيروسية. ادوب البلغم للاطفال ان انا اشرب الطفل سوائل. طبعا لو طفل اقل من سنة واكبر من 6 شهور بشربه سوائل دافية زي ينسون، ميرامية، ليمون دافي، ينسون دافي بدون اضافة عسل. 4 معالق شاي صغيرة، يعني معلقة شاي صغيرة 4 مرات يوميا، ده عشان ادوب البلغم مع اعطاء قطرات للانف. الطفل طبعا لو كبير شوية أكبر من سنة بزود كمية المشروبات الدافية وأحليها بعسل أبيض. الطفل طبعا فوق 5 سنوات ممكن أديله دواء للسعال، ممكن أديله دواء طارد للبلغم اللي الطبيب بيوصفه ليا. العسل الأبيض من الحاجات المهمة جدا جدا، ومن أحسن الأدوية لطرد البلغم ولتخفيف آلام السعال والكحة عند الأطفال. ايه علامات الخطر اللي تخلي الام تذهب للطوارئ فورا؟ صعوبة في التنفس، او الطفل تنفسه وقف، شفايفه زرقاء او في زرقان في وشه، تذهب للطبيب فورا. اضلاع الطفل بتسحب لجوه مع كل نفس، الطفل اقل من 3 شهور وعنده كحة، ارتفاع شديد في درجة الحرارة مع الكحة، درجة الحرارة فوق 40، اي طفل عنده مرض مزمن، او اي طفل يعاني من سرطان، او بياخد مواد كيماوية، إذا أصيب بكحة في أي وقت لابد من استشارة الطبيب. طبعا لو الطفل شعر في أي وقت مع دور الكحة بألم شديد في الصدر، برضو يجب على الأم إنها تستشير الطبيب. وأشوفكم إن شاء الله في فيديو قادم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.